اذا ساعة هجت واعلنت حربية انقطفت يا الكويت على السعودية. اكو باص اذا يقاتل، باص يمشي دق شكل هرنات، رايحين حفلة يا جماعة. هذه الباصات هي اللي احتلت الكويت. ومن البصرة لحد الكويت اهد فاق العدنة يوصلنا، اهد فاق العدنة، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدنة. بسم الله عليك. صدقنا في الكويت، صدقنا في الكويت. ما صدقتها، شنو هذا؟ اي غزو، اي دش الكويت؟ صوت اسكت ولك يا كلي صقر هلك، انا العيب تحكي وياه، انا الغير الله انطاه، انا الغير الله انطاه، انا الما بعد دنياي، مو مثلك ادور فياي، اعصر عيني واشرب ماي، انا شوية بس هواي، انا الما بعد دنياي. عما هاي منا من العراق رسالة إلى آل صباح للكويت. لابن صباح أوصل رايد كلمة، وأعرف أن قرن ما ينحسب زلمة. لابن صباح أوصل رايد كلمة، وأعرف أن قرن ما ينحسب زلمة. بالتسعين ذكرى من دخلنا عليه، بالتسعين ذكرى من دخلنا عليه، جابر صبح حاشا وعوزة بس رشمة. جابر صبح حاشا وعوزة بس رشمة، تريد الخور مني وانت بيتك خور. تريد الخور مني وانت بيتك خور. يا ابن الغجر يا المال كم حشمة، يا ابن الغجر يا المال كم حشمة، لهسه براك لهسه براس ابوك اجدام مطبوعات، لهسه براس ابوك اجدام مطبوعات، ودست راسه بجدامي واختلف رسمه، ازين شاربك هالنوبه ذات نعاد، ازين شاربك هالنوبه ذات نعاد، طلعت كلش حقير وكاسح النعمة، درد عرضك صبح تبليط لاسرائيل. درد عرضك صبح تبليط لاسرائيل، وأعرف انك رخو وما تحمل الردمه، انا ابن الصاقرك تدريني بالتسعين، انا ابن الصاقرك تدريني بالتسعين، ونزلت عليك تعرف نزلة النقمة، انا ابن الصاقرك تدريني بالتسعين، ونزلت عليك، نزلت عليك صدق نزلة النقمة. فردنا الميدان خلينا نربط الرباط. سوري الميدان. يلا خذي يلا. ومن البصرة لحد الكويت اهد فاق العدنة يوصلنا، اهد فاق العدنة، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدنة، من البصرة لحد الكويت فاق العدنة، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدنة، من البصرة لحد الكويت فاق العدنة، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدنة، البصرة لحد. حكي المضموم خلى وياي بصرة، حكي المضموم خلى وياي بصرة، واريد العين بس عن زلم، ما سامع بصيت زلام، شهد تاريخنا على الموزمية. إذا ساعة هجت واعلنت حربية انقطفت يا الكويت على السعودية. حكي المضموم، حكي المضموم خلى وياي بصرة، واريد العين بس على الزلم، ما سامع بصيت زلام، شهد تاريخنا على الموسمية. إذا ساعة هجت واعلنت حربية. قطفك يا الكويت على السعودية. نكيف على العرش لو صار فيها زماط، وتدرج لامنا بالحرب دهرية. احذر من غاض البصرة، هنا الميدان القمة. احذر من غاض البصرة ولا تتورط يا ابن كويت. احذر من غاض.